السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا وسهلا فيكم أصدقائنا ومتابعينا عبر قناة اليوتيوب الخاصة بمجموعة سليم. إن شاء الله اليوم حنحكي عن موضوع في غاية الأهمية، وهو حيعتبر زي أرضية أو أساس حنبني عليها إن شاء الله في طرق تداولنا خلال المتبقي من العام الحالي 2021، خصوصا لحد 20/12/2021. حتحكوا لي ليش؟ ححكي لكم شويه بس قبل ما نفهم موضوع حلقتنا والفيديو تبعنا اليوم، وبناء عليه حنفهم ان شاء الله في فيديوهات لاحقه اهميه الموضوع اللي حنحكي عنه، الا وهو التضخم اللي غالبا وتقريبا ضرب معظم دول العالم حاليا بنسب متفاوته، من امريكا راس الهرم في الاقتصاد العالمي الى أقل دولة ممكن نتخيلها. تابعونا لنهاية الفيديو. معكم مهند دحلان من مجموعة سليم لخدمات المتداولين. التضخم يا جماعة هو عبارة عن مفهوم اقتصادي بيشرح حالة أو مشكلة اقتصادية مركبة ومعقدة. يشير لإيش؟ في بعض التعريفات بتحكي إنه الانخفاض الحاد في القوة الشرائية للعملة، أو الانخفاض الحاد في قيمة العملة. بمعنى آخر يعتبر ارتفاع حاد في قيمة المشتريات أو المواد الاستهلاكية. كيف يعني؟ خليني أحكي لكم مثال بسيط. هذا الموبايل ممكن قبل ما تحصل عملية التضخم، أو لما تكون عملية التضخم لسه في أولها، بيكون مثلا حقه $200، لكن مع تفاقم مشكلة التضخم بنلاقي إنه هذا الموبايل يدوب مثلا نشتريه $500. فهذا بيكون إما إنه الأسعار تبعت الموبايل هذا زادت بشكل كبير، بشكل جنوني، وزيه طبعا السلع الأخرى، أو إنه قيمة الدولار نفسها انخفضت، وبالتالي بدل ما كنا $200 نشتري موبايل، الآن محتاجين $500 علشان نشتري نفس الموبايل. يبقى يا جماعة بمعنى شمولي خلينا نحكي إنه في عنا إحنا زيادة وافرة من السيولة النقدية من عملة معينة، بمقابلها بيكون في عنا شح في المواد الاستهلاكية أو في السلع الأساسية. مشكلة التضخم هذه تؤثر تأثير سلبي كاسح، ومشكلة يعني صعبة جدا على الأفراد اللي عايشين في الدولة اللي بيحصل فيها التضخم. المستوى المعيشي لهذه الأفراد بتعاني معاناة كبيرة جدا في تأمين احتياجاتها من المواد الأساسية وغير الأساسية أيضا. لكن خلونا نفهم يعني السبب، أو خلونا نفهم تفسير الحالة هذه كيف. على سبيل المثال المواطن الأمريكي متوسط دخله الشهري ممكن يكون مثلا $4,000 أو $5,000 شهريا. كان يقدر في فترة ما قبل التضخم $4,000 هدول أو $5,000 يقدر يشتري كل احتياجاته، وبيوفر 2,000 أو $1,000 هذه ما بيحتاجها في شراء يعني مستلزمات واحتياجاته من السلع الأساسية. الآن بعد التضخم راتبه زي ما هو $4,000 هدول، قيمة يعني المواد الاستهلاكية السلع الأساسية زادت بشكل كبير، فأصبح إنه مش بس بطل يوفر من راتبه، لا كمان أصبح في عنده عجز. $4,000 هدول مش مكفيات ما بين إيجار وما بين مواد تموينية أساسية، وأيضا باقي المصاريف البيتية الاعتيادية اليومية. ومن هنا بتطلع المشكلة المتأزمة اللي أغلب دول اللي بتعاني من التضخم بتعيشها حاليا، وفي عنا كثير أمثلة. لو حكينا عن زيمبابوي، لو حكينا عن الأرجنتين في فترة من الفترات، لو حكينا عن البرازيل أيضا، كمان لو حكينا عن جمهورية مصر العربية حاليا بتعاني من حالة تضخم كبيرة، وكذلك الولايات المتحدة، معظم دول الاتحاد الأوروبي، اليابان والصين وخلافه. كل الدول هذه فيها نسبة من التضخم أو جزء من التضخم، لكن بنسب متفاوتة. طب هذا الكلام لإيش بيدلنا أو لإيش بيقودنا؟ بيقودنا لمفهوم معدل التضخم. معدل التضخم يا جماعة هو عبارة عن النسبة المئوية للتضخم قياسا بمدة زمنية معينة، وهذه بسموها سنة الأساس. يعني بياخدوا سنة كاملة من عمر الاقتصاد داخل دولة،
وبيحسبوا التضخم فيه نسبة إلى الوقت خلال السنة هذه. فبيشوفوا في نهاية السنة معدل التضخم قديش صار وبيقارنوه بالسنوات الماضية أو بالسنة الماضية على أقل تقدير. لو زاد التضخم معناه احنا في عنا معدل التضخم بيرتفع، لكن لو قل التضخم هنا بيتم تحقيق المصطلح الاقتصادي الآخر وهو الانكماش. إن شاء الله حنحكي عنه في فيديوهات لاحقة. طب بدنا نحكي عن شو هي أسباب اللي تؤدي للتضخم إجمالا. الأسباب تتلخص في التالي: أولا الزيادة في الطلب على شو؟ الطلب على يعني المنتجات، على السلع الأساسية وغير الأساسية. بالتالي لما بيزيد الطلب بتقل المواد المتاحة للمشترين، وبالتالي بترتفع أسعار. السبب الثاني الارتفاع الكبير في تكلفة تصنيع المواد الإنتاجية أو حتى في تكلفة استيرادها من دول أخرى، يؤدي في النهاية لارتفاع أسعار هذه المواد وهذه المنتجات. السبب الثالث وهذا خطير جدا ويتعلق بالسياسات النقدية والمالية الخاصة بكل دولة، وهي طباعة الكثير من الأموال. احنا كلنا بنعرف أن طباعة الأموال مش عملية سهلة، وممكن تصير بقرار فردي من مثلا محافظ بنك أو حتى من رئيس دولة. طباعة الأوراق المالية بتستند لشروط كثيرة وكبيرة ممكن نحكي عنها في فيديو مفصل خاص فيها، ولكن في بعض الدول زي مثلا زيمبابوي وزي الآن أمريكا للأسف بتطبع كثير من الأموال دون الاستناد للمعايير المطلوبة. خلينا نحكي أمريكا بالذات بتطبع تريليونات الدولارات سنويا استنادا لكثير أمور، منها مخزون الذهب اللي وقف من سنة 73 بطل يرتبط نهائيا بسعر الدولار أو بطباعة الدولار نفسه، إضافة كمان لمعايير الطلب والعرض لتسعير معظم المواد الأساسية العالمية زي النفط والذهب وغيره بالدولار وخلافه. لكن ما زالت الولايات المتحدة بتطبع كل ما بتنزنق في سندات مثلا خزينة مستحق دفعها الآن أو خلال فترة قصيرة، بتروح بتطبع دولارات كتير علشان توفي بكل الالتزامات هذه. كل اللي بيحصل هذا يعتبر حالة من حالات التضخم أو سبب من أسباب التضخم. ليش؟ لأنه صار في عندنا احنا وفرة نقدية من العملة مقابل أنه ما فيش أي يعني مؤشر اقتصادي آخر يؤدي إلى تعافي هذه العملة. والآن نحكي عن أنواع التضخم، وهذا مهم جدا. أولا التضخم على الطلب، وهذا معناه أنه بيكون في عنا يعني مرتبط بالأسباب، هو زيادة الطلب. يعني التضخم على الطلب معناها أنه في زيادة على طلب المنتجات والسلع اللي تؤدي إلى ارتفاع أسعار. التضخم اللي استنادا على ارتفاع أسعار أو تكاليف الإنتاج. أيضا كمان في عنا نوع من التضخم استنادا لارتفاع الأجور، أجور العمال، أجور الطبقة العاملة اللي بتشتغل في إنتاج المواد أو السلع الأساسية، اللي تؤدي في النهاية إنه هذا الارتفاع في الأجور يحمل على أسعار المنتجات وبالتالي بيرتفع سعرها. التضخم المستورد، وهذا بيكون يعني منشأ هذا التضخم مش من الدولة اللي حصل فيها التضخم وإنما من دول أخرى، وهذا بيتحقق إجمالا عند الدول المستوردة مش الدول الصناعية. الدول المستوردة زي الدول العربية إجمالا، وبعض الدول الإسلامية، وبعض الدول أيضا الشرق أوروبية وخلافه، بتستند على استيراد المنتجات من دول بيحصل فيها تضخم، بيحصل فيها ارتفاع في تكلفة إنتاج المنتجات، ارتفاع في الأجور وخلافه، وبالتالي بيتم استيراد المنتجات هذه مع التضخم. وفي عندنا ما يسمى بالتضخم المؤقت. يبقى يا جماعة زي ما احنا شفنا في المقدمة والمعلومات اللي حكيناها، ممكن نحكي إنه التضخم عبارة عن عملية أو حالة اقتصادية معقدة ومركبة، وبتدخل كتير يعني عوامل في إما زيادتها أو تقليلها أو الحفاظ على نسبتها، الحفاظ على يعني أنها تكون stability، تكون stable. تمام؟ فبالتالي ما بين العرض والطلب وما بين يعني سياسات البنوك المركزية أو البنك الفيدرالي الأمريكي، ارتفاع تكلفة الإنتاج، ارتفاع الأجور، كثير أمور كل واحدة منهم عبارة عن قضية مهمة وممكن تشغل يعني بال الخبراء الماليين والاقتصاديين لسنوات طويلة علشان يعرفوا يحلوها. ولكن
تجميع كل هذه العوامل والمسببات تؤدي في النهاية لنشوء شيء اسمه التضخم، واللي في النهاية بيورط الاقتصاد الخاص بالدولة في وحل ممكن تاخذ منه عشرات السنين علشان تقدر تطلع منه. الآن هل التضخم له آثار على سوق الفوركس؟ طبعا لأنه احنا بنحكي قاعدين عن تضخم يمس بشكل مباشر أسعار العملات، يعني ممكن يكون سبب التضخم هو انخفاض قيمة العملة. بالتالي البنوك المركزية على مستوى العالم بتحاول انها تغير في معدل الفائدة كل فترة من أجل يعني محاصرة التضخم، ما بقول علشان تنهيه، ولكن من أجل محاصرته، من أجل تقليل المخاطر وتقليل الآثار السلبية اللي ممكن يعني تخيم على اقتصاد الدولة كلها. فممكن البنوك المركزية ترفع نسبة الفائدة أو معدل الفائدة على المدى القصير، يعني قصيرة الأجل، علشان تحاول تحاصر التضخم، لكن في بعض الأحيان بتضطر إنها تخفض من معدل الفائدة علشان ما نطلعش من التضخم نروح نورط في الانكماش، لأنه الانكماش أصلا عبارة عن مشكلة أيضا. وبالتالي بتحاول الدول هذه، البنوك المركزية بتحاول إنها تخلق توازن في عملية البيانات الاقتصادية الصادرة منها، خاصة فيما يخص معدل الفائدة، ما بين زيادة لمحاصرة التضخم وما بين تثبيت أو انخفاض في معدل الفائدة من أجل الابتعاد عن شبح الانكماش، وما بين رفع نسبة الفائدة وما بين تثبيتها أو خفضها الأسعار بتطلع وبتنزل. وكلنا شفنا بمجرد الرئيس الأمريكي جو بايدن لما أقر خطة التحفيز الكمي بضخ حوالي ما يقارب 2 تريليون دولار في السوق، أدى لاستقرار الأسواق المالية. مؤشرات الأسهم سواء كان الداو جونز أو الناسداك أو خلافه حقق أرقام قياسية غير مسبوقة على مدار التاريخ كله. ولكن هذه الأرقام غير حقيقية، هذه الأرقام أصلا بتعطي انطباع إنه عملية التضخم بتزيد بشكل كبير كتير، شكلت هالة أو حالة من حالات ممكن نسميها فقاعة اقتصادية، قد لحظة من اللحظات ممكن تنفجر، وبالتالي يحصل مع الأسف الشديد انهيارات كبيرة اللي ممكن في النهاية تسبب انهيارات كبيرة في الأسواق المالية. طب إحنا بدورنا كمجموعة سليم الآن إحنا مقبلين على الثلث الرابع من العام 2021. هذه ال3 شهور اللي جاية للأسف ما غير عن باقي السنوات في عنا مؤشرات للتضخم عالية جدا، في عنا خطط لمحاولة إنعاش الدولار الأمريكي اللي مر بفترة ضعف فترة طويلة الفترة الماضية، خطط للتيسير الكمي تم إقرارها، وممكن خطط أخرى، كثرة في يعني قرارات معدلات الفائدة على الدولار الأمريكي وخلافه من البنوك المركزية حول العالم. إحنا إيش دورنا؟ إحنا دورنا إنه حنحاول نشتغل على كل الأوقات. الآن إذا استمر الوضع الراهن كما هو عليه حتى بداية العام القادم it's okay، إحنا شغالين وأمورنا تمام، ما في مشكلة، وإحنا مخصصين لهذا الموضوع إكسبرت بإذن الله. الفيديو الجاي حينحكي عنه وعن تفاصيله للعمل في هيك وقت، وهذا الإكسبرت نفسه أيضا مجهز لأي انفجار للفقاعة اللي حكيت لكم عنها بسبب التضخم. أول ما يتم انهيار الأسواق المالية سواء على صعيد الأسهم أو على صعيد العملات أو خلافه، إحنا جاهزين من خلال هذا الإكسبرت بإذن الله اللي حنطرحه خلال الأيام القادمة، وحنحكي عنه في فيديو مفصل. إنه في حال استمرار الوضع على ما هو عليه تمام، في حال الانهيار إحنا في عنا طريقة للعمل بدءا من نهاية شهر سبتمبر لحد إن شاء الله نهاية شهر ديسمبر. ولأنه العمل في سوق الفوركس يجب أن يكون مستمر، سواء في فترة هدوء السوق أو في فترة الرشقات السعرية، في فترة الانهيارات المالية، لازم نشتغل ولازم نحقق الأرباح، ولازم كمان نقتنص هذه الفرص، لأن هذه فرص تاريخية لازم نحاول نشتغل عليها. حنشتغل فقط على العملات؟ لا، حنشتغل أيضا على المؤشرات، على الداو جونز، على الناسداك، على S&P
500 وخلافه من المؤشرات، مؤشرات طبعا سوق الأسهم الأمريكية. لذلك تجهزوا كويس كتير للفترة الجاية، فترة ال3 شهور حيكون في شغل كبير كتير عشان نستغل هذه الأزمة، نستغل استغلال كويس ونطلع إن شاء الله بأرباح كويسة. كان معكم مهند دحلان من مجموعة سليم لخدمات المتداولين. شكرا جزيلا لكم ولمتابعتكم.